بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله حبينا نحكيو على الدوزيام كور تاع الموديول d'histologie اللي هو لو تيسيو كونجونكتيف. Le projet est réalisé par دكتور بوعزيز. اول حاجه واش هو التيسيو كونجونكتيف؟ التيسيو سي نسيج كونجونكتيف اللي هو الضام، صح. La définition, c'est le tissu conjonctif est ubiquitaire sauf au niveau du système nerveux où il est substitué par le tissu glial. صح. دوكا واش معناتها ubiquitaire؟ ubiquitaire يعني واسع الانتشار، sauf إلا le système nerveux جاي من نير اللي هو النظام العصبي كي سبستيتي لو تيسو غليال اللي ديرنا غمد شوان يعني او نيفو نيرفو. لو رول دو تيسو كونجونكتيف، الدور اول حاجه سوتيان اللي هو الدعم، رومبليساج انه يعمر امتلاء، فيريكيتي، كونيكسيون الاتصال، نوتريسيون التغذية، ديفونس المناعة. هادو هما لي 4 رول اسونسييل دو تيسيو كونجونكتيف اللي دوك نحكيو عليهم اون ديتاي. التيسيو كونجونكتيف متكون من السيلول اللي هي الخلية، لي فيبر اللي هما الألياف، et les substances fondamentales اللي هي المادة ولا المواد الأساسية، صح. دونك في الستركتور كما رانا ملاحظين كاين لي فيبر اللي يكونوا هنايا اون مارون، هما لي فيبر، لي سيلول هاهم لي نوايو تاعهم، et les substances fondamentales ها هي مبري، صح. السيلول تاع التيسيو كونجونكتيف مما تتكون؟ كاين سيلول فيكس اللي هما ثابته، وكاين سيلول موبيل اللي هما متحركه. لي سيلول فيكس كاين ميزونشيماتوز، كاين استوسيت، استيوسيت اللي جاي من التيسيو اللي هو النسيج الخلوي، فيبروبلاست اللي هو الفيبر اللي قلنا الالياف، بلاست الخلايا الاصليه، فيبروسيت الالياف الخلويه ولا خلايا الالياف، اديبوسيت اديبو اللي هي الخلايا الشحميه، صح. سي موبيل كاين اوتوشونت اوتوشتون اللي هي اللي ترزق يعني اللاصقه، اللي هما لي ماكروفاج، لي ماكرو يعني لي ماكرو موليكول يعني المواد الكبيرة، فاج جاي من فاغو، فاج اللي هي الهضم، صح. ماستوسيت، بلازموسيت اللي هي الخلايا البلازمية، لي سيلول جيونت الخلايا العملاقة، ديريتاسيون إريتاسيون تاع الالتهاب، يعني نهار تكون اون انفلاماسيون تجي هادو لي سيلول جيونت اللي دوكا ان شاء الله نحكيو عليهم. لي سيلول إيميغري اللي هي الخلايا المهاجرة اللي هما لي لوكوسيت اللي هي الخلايا البيضاء اللي هما لي غلوبول بلون، صح. دوكا لي سيلول ميزونشيماتوس اللي حكينا عليهم الاولين تاع لي سيلول فيكس، هاهم قال لك لي سيلول ميزونشيماتوز دو فورم ايطوال. اول حاجه لا فورم تاعها كيما شفناها ايطوال جايه كي النجمه ايطوالي، ديريفي دو ميزوبلاست اللي حكينا عليها في الفيديو الماضي. ميزوبلاست اللي هي لا كوش اللي تكون اونتر لوندوبلاست اي ليبيبلاست. سي اون سيلول توتيبوتونت تري لارج بوفوار دو ديفيرونسياسيون، يعني عريضه بزاف، اي بوفوار دو ديفيرونسياسيون يعني عندها القدره
من التمايز. Elle se différencie en n'importe quel type de cellule de tissu conjonctif et ce selon ses besoins. يعني هذه الخلية تتميز وتولي أي خلية واحدة أخرى اللي تحتاج تيسيو كونجوكتيف إذا كانت محتاجتها. هذا هو صح. لي زيستوسيت اللي كنا حكينا عليهم اللي هما الخلايا النسيجية. هاهم لي كابيلير. دونك هنا الكابيلير سونغان وليستوسات كيكون كي اونتور لي كابيلير سونغان. صح. ليستوسيت واش هما لي زيستوسيت est toujours plaqué contre la paroi externe de capillaire sanguin. كما قلنا plaqué يعني يكون ملتصق. صح. En cas d'inflammation في حالة التهاب il se détache du capillaire sanguin pour se transforme en un macrophage. Donc l'histiocyte يكون لاصق مع لي كابيلير مع شنو لي كابيلير sanguin اللي هما الأوعية الدموية. لي كابيلير هما الأوعية الرقاق خلاص. كي تكون انفلاماسيون يرزق في الكابيلير ويتحول ليستوسيت يولي ماكروفاج يولي بارعة. صح ماكروفاج. لي فيبروبلاست اي لي فيبروسيت هاهم لي فيبروبلاست لا ستركتور تاعها وهاهم ستركتور تاع لي فيبروسيت. دوك لا ديفيرونس بيناتهم هذا طابلو تري امبورطون خاوتي لازم نفهمو ونحفظو. لي فيبروبلاست ليطا دو لا سيلول الحالة تاع الخلية جون اي تري اكتيف يعني شاب اي اكتيف يعني كما نقولوا هنايا نشيط. فيبروسيت فيي اكتيفيتي ريدويت. فيبروبلاست اللي قلنا هي الخلايا الام ولا الخلايا الاصليه اللي تمد لنا الفيبروسيت. دونك هذه تكون اكتيف تكون نشيطه على الفيبروسيت وتكون جون على الفيبروسيت. لا تاي دو لا سيلول لا تاي تاعها غروند كبيره بالنسبه للفيبروبلاست بوتيت بالنسبه للفيبروسيت. لا فورم الشكل تاع لا سيلول سي ابلاتي يكونوا ابلاتي يكون شغل مطبقه. فوزي فورم فوزي جايه من فوزيون. فوزيون يعني متوحده يعني لاصقه في بعضها. ايطوالي كما قلنا سي نجميه. برولونجي سيتوبلازميك إفيلي إي أبوندونت يعني تكون لو سيتوبلازم برولونجي يعني لا فورم تاعها تكون برولونجي. بالنسبة للفيبروسيت سي فوزيفورم نفس الشيء. ابسونس دو برولونجمون بلازماتيك. هنا كون نوليو لهنا نلقاو بلي صح فيبروبلاست سي برولونجي مي ستركتور دو فيبروسيت سي نون برولونجي تكون متكمشة مي هذه تكون متسعة. بالنسبة للنوايو لو اللي هي النواة سنترال مركزية إبوس لا فورم دو لا سيلول فولومينو إي ألونجي تكون كبيرة. النوايو الخلية تكون كبيرة ومتسعة هذه تكون في لو سونتر تاع الفيبروبلاست. صح. لي زاكتيفيتي بالنسبة للفيبروبلاست سي سينتيز دي بروتيين تري أكتيف يعني تشكيل لي بروتيين وتكون عالية النشاط فابل اكتيفيتي كما قلنا في الديبي اكتيفيتي ريدويت. لي الميتوز اللي هو الانقسام المتساوي وكاين الميوز اللي هو الانقسام الاختزالي. هنا نحكيو على الميتوز سي فريكونت يعني منتشر ولا بزاف. تري رار يعني نادر على واه بويسك اكتيف مادام اكتيف تكون لا ميتوز هذا الانقسام الخلوي يكون عالي بالنسبه للفيبروبلاست بارابور لي فيبروسيت. صح. دوكا لي زاديبوسيت قلنا لي زاديبوسيت اديبو قلنا اديبو اللي هو الشحم دونك الخلايا الشحميه الشحم ولا ليبيد. ستركتور دو لاديبوسيت دو غريس بلانش دونك il y a une graisse blanche et la graisse brune. الشحمه البيضاء والشحمة البنية برون بني. صح. دوك نوليو لا ديفيرونس بيناتهم في الطابلو ونوليو لا فوتو هذه اون ديتاي. لا ديبوسيت بوف اتر ايزولي ولا ريغروبي. ايزولي يعني منعزل ريغروبي يعني متجمع
وتجمع كي تجمعوا لي زاديبوسيت يعطينا لو تيسو اديبو باسكو التيسو النسيج هو عباره عن مجموعه من الخلايا دونك كي تجمعوا الخلايا الشحميه مع بعض يعطينا النسيج الشحمي وهو تيسو اديبو صح. دوكا بالنسبه لا ديفيرونس بين لا غريس برونش و لا غريس برون شوف صح. بالنسبه لي زاديبوسيت لا فورم سي بوليغونال بولي متعدد غونال الأضلع كما نشوفو فيه قداه من ضلع 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 فيه 6 وبالنسبة للزاديبوسيت كاين كما قلنا اوفويد يعني بيضاوي ولا سفيريك دائري صح. لا تاي دو لا سيلول بيتيت بروند بالنسبة للزاديبوسيت برون الفاكيول ليبيديك يعني تاع الحوصيديات هذوك ليبيدية مولتيبل كما نشوف فيهم بزاف ديالهم اونفير اونيك اي غروند كما نشوف فيها هذه اون روز سي اونيك عندك حوصلة واحدة. cytoplasme c'est vasculaire vacuolaire يعني من vacuole فكاين بزاف دي vacuole لو تيب اللي حكينا عليهم uniforme اللي فيها غير une seule vacuole اللي تكوفرينا السيتوبلازم كامل نوايو سنترال. وبالنسبة للبرون سي excentrique يجي على الاكستيريور. ميتوكوندري سي abondante بزاف مي بالنسبة للزاديبوسيت برون سي بلوز او موان ابوندونت يعني أكثرية تاع لي ميتوكوندري تلقاو في لي زاديبوسيت بلونش كو برون. هاهم لي تيسيو اديبو كنا نحكيو عليهم. لي ماكروفاج لي زوريجين كيما قلنا جاية من لي زيستوسيت ولا لي مونوسيت. مونو قلنا استو سي تيسيو مونو سي أحادي الخلية. لي رول الدور سي إيمونو فاغوسيتوز إيمونو جاي من إيمونيتي اللي هي المناعة فاغوسيتوز جاية من البلعمة ولا فاغوسيتوز. ستركتور دو ماكروفاج إليا كيما شفنا إليا لي بسودو بود بسودو جاية من قلنا بارا شبه بود اللي هو بي الرجل يعني شبه الأرجل عم دايرو شغل دي بي في لاكوش اكسترن. لو نوايو سيري دي فورم جاية من را اللي هو كلية جاية كي الكلية كيما الكلية اللي جاية اونفير كوميورجن. ليزوزوم اللي هو الانزيم اللي يدير لنا لا بيرفوراسيون نهار تصايونات تاع الماكروفاج يدير لنا دي ميكروبور يعني ثقوب هكذا صغار ويدخل الماء في الخلية وتصال سونتريبيت يعني تطابق لا سيلول بار ان شوك اوزموتيك كما يسموه يعني صدمة اوزموزية يعني ملو صح. لا فاغوسيتوز دي ميكروب دي كور étrangers et des débris cellulaires. فالفاغوسيتوز كونتر لي ميكروب يعني الميكروبات. دي كور étrangers اللي هما الأجسام الأجنبية ولا الأجسام اللي هما اللي هو لو كور تاعنا ما يعرفوش ما يتعرفش عليه دونك ياتاكي بار لي ماكروفاج بار لا فاغوسيتوز. et les débris cellulaires اللي هما البقايا الخلوية. les étapes de phagocytose كاين l'approche اللي هو الاقتراب l'adhésion اللي هي الالتحام l'englouement اللي هي الإحاطة la phase de digestion اللي هو الهضم دونك الاقتراب ومن بعد الالتصاق ومن بعد الإحاطة ولا الالتحام ومن بعد الهضم. La présence de macrophages dans le tissu conjonctif est un signe irréfutable d'une inflammation. يعني نهار تكون التهاب في الجسم فالتيسيو كونجونكتيف يمد لنا لو ماكروفاج على جدواه باش يحمي
l'organisme من هذاك المسبب تاع الانفلاماسيون. Les cellules géantes d'irritation. Les cellules géantes d'irritation, c'est lorsque la taille du corps ingéré est plus grande que celle de macrophage. يعني نهار تكون le corps étranger اللي قاعد ياكل فيه الماكروفاج أكبر منه. La cellule géante d'irritation naît يعني la cellule هذه الخلايا العملاقة d'irritation naît يعني جاية من la naissance يعني تولد تتخلق dans le tissu conjonctif d'irrité à partir de la fusion de plusieurs macrophages. Donc la cellule géante c'est l'ensemble de plusieurs macrophages. Donc كيكون le corps étranger ولا هذاك اللي حاب يعطيك كبير على الماكروفاج، دونك لي ماكروفاج يتفيزيونيو يدخلوا في بعضهم باش تسكن لنا خليه عملاقه اللي تقدر تهضم منها هذاك لو كور étranger. لي ماستوسيت سيلول دوريجين سيلول ميزونشيماتوز، هذا هو لي ماستوسيت. تيسيو كونجونكتيف ديريتي سي لو ماستوسيت وهذا السيتوبلازم جاي صوبر جاي ابهم. Les mastocytes, les structures, donc là, la structure. Cellule arrondie, دائرية, noyau arrondi, كما نشوف فيهم, هو جاي arrondi, والنواة جاي arrondi, central, جاي في السنتر, جاي في المركز, cytoplasme sombre, كما نشوفوا فيه, جاي كشغل قاتل, riche en granulation de différentes tailles. Les granulations اللي هما كشغل الجويبات هذوك. جاي هو غرانيولاسيون جاي من غرا اللي هي البذره، دونك جايه هكذا بذرات صغار هكا دي ديفيرون طاي. هذا او نيفو دو سيتوبلازم على بها لا كولور تاعها اي سومبر صح. لو رول سي لو سينتيز تاع ليستامين اي ليبارين سيروتونين اي لونزيم، دونك نحكيو مون ديتاي. ليستونين سي ان اجون فازو ديلاتاتور، فازو جاي من فيسو اللي هي الأوعية، ديلاتاتور جاي من ديلاتاسيون اللي هي توسعة. فازو ديلاتاسيون يعني يوسع لنا لي فيسو، يعني لو ديامتر القطر تاع لو فيسو يكبر صح. دي كابيلير سونغ اللي قلنا لهم الأوعية الدموية. intervient dans le processus anaphylactique. انافيلاكتيك اللي هو ان شوك انافيلاكتيك اللي هو تابع من الرجي. نهار تكون عندنا حساسيه، الشيء اللي يخلي زي فازو ديلاتاسيون تاع لي كابيلير ونبداو نعطسو ويبدا هذاك لو سين داليرت هو ليستابين، فهو جاي من الانافيلاكتيك. نهار تكون عندنا الرجي تشوف الدموع تشوف والعطيس ومن هذاك شكون اللي دار لنا هذا البروسيس الكل هو ليستابين. كاينه نقطة أخرى اللي هي إين، كتلقاو إين هدايا في الأخير اللي هي بروتيين. هذا دوريجين تاعو الطبيعة تاعو طبيعة بروتينية صح. لي بارين تاني كيف سي خلاص بالإين سي بروتين. أجون أونتي كواغولون، أونتي ضد كواغولون سي لا كواغولاسيون اللي هو التخثر، ضد التخثر. ميتابوليزم دو ليبيد يعني يدخل في مرحلة الأيض ومرحلة التشكيل تاع الليبيد تاع الشحم صح. ريزوربسيون دي زيبونشمون سونغان يعني يدير عملية الامتصاص تاع لي زيبونشمون تاع كيما نقولوا هذه الإفرازات الدموية. سيروتونين ستيمول لي فيبر مسكولير ليس، يعني ستيمول واش معناتها ستيمول يعني محفز. لي فيبر قلنا الألياف العضلية ليس الملساء. وكاين ستريي اللي هو كيما قلنا الاعضاء لي ميسكل سكوليتيك، الاعضاء تاع اللي موجودين فوق سكوليت تاعنا فوق الجهاز العظمي هذوك ستريي. الملساء اللي هو كيما قلنا عند الامعاء ولا عند ليستوما، هذوك كامل هما دي ميسكل ليس ملساء. Les enzymes, الانزيمات dégradation des macromolécules de SF اللي هما les substances fondamentales المواد الأساسية. dégradation اللي هي تجلس تقسيم، جاية من dégradé تقسيم
لي ماكرو موليكول، قلنا ماكرو اللي هي كبيرة، موليكول اللي هو الجزيئات الكبيرة، ديغرادينا تقسم لنا الجزيئات الكبيرة تاع المواد الأساسية، لي سوبستونس فوندامونتال اللي تشكل لنا تيسيو كونجكتيف. لي بلازموسيت اللي هما الخلايا البلازمية، هاي لا فورم تاعها. الرول تاعها سي ديفونس إيمونيتير، ديفونس اللي هو الديفونس اللي هي الدفاع المناعي، صح. لي فيبر دو تيسيو كونجكتيف، لي فيبر اللي هما الألياف تاع تيسيو كونجكتيف، كاين سيل دو كولاجين، ريتيكولين، إلاستيك، صح. لي فيبر دو كولاجين أول حاجة سي اكستونسيبل نون إلاستيك، يعني متمددة، لونغ طويلة، سينيوز، روبان جاية ملاوثة، روبان، إيزولي و ريغروبي أو فيسو. الفيسو اللي هو مجموعة من الألياف، لونسوم دي فيبر دو كولاجين يعطينا ان فيسو، صح. كونفير اون ريزيستونس او تيسيو كونجكتيف، يعني يعطينا الريزيستونس، يعطينا المقاومة تاع تيسيو كونجكتيف، يعطينا الشكل ويعطينا المقاومة، صح. لي تيسيو فيبرو، هاهم لي فيبروبلاست وهاهم لي فيبر دو كولاجين، صح. فاريتي دو فيبر دو كولاجين، كاين على السبب واش هذا نشوفو، كاين تيب 1 تيب 2 تيب 3 و تيب 4، كاين 4 تيب. تيسيو كونجكتيف فيبرو، تيسيو كارتيلاجينو جاي من الكارتيلاج اللي هو الغضروف. تيب 3 سي لو فيبر دو ريتيكولين دي فيسو اي دو تيسيو اديبو، ريتيكولين اللي هو جاي من كيما قلنا متشعبة تاع لي فيسو تاع الأوعية الدموية وتاع التيسيو تاع النسيج الشعبي. تيب 4 بروبر اللام بازال، يعطينا اللام بازال اللي حكينا عليه اللي يديرنا لا سيباراسيون، يديرنا الفصل تاع ليبيثيليوم مع لو تيسيو كونجكتيف. دونك تيب 4 دو كولاجين اللي يعطينا ولا يشكل لنا اللام بازال. فيبر دو ريتيكولين، fibre de réticuline est une fibrille de collagène sur laquelle se fixe un complexe glucidique. Donc d'ailleurs, fibre de réticuline ou chez roi est un fibrille اللي هو التصغير تاع الفيبر. l'ensemble des fibrilles يعطينا un fibre de collagène. المجموعة تاع الفيبريل يعطينا فيبر واحد كولاجين. sur laquelle se fixe au complexe glucidique. يتفيكسها في مركب جلوسيدي، جاية جلوسيد اللي هو السكر البسيط. لا توبوغرافي وين جاي هذا اللي فيه دو ريتيكولين، سي اوتور دي كابيلار، يدور حول الأوعية الدموية إلى بازال إلى تيسيو أديبو. دونك يدور ويعطينا لا فورم تاع الأوعية الدموية تاع لامبازال اللي قلنا عليه تاع التيب اللي يشكلو دا تيب 4 تاع الكولاجين، و تيسيو أديبو اللي هو النسيج الشعبي. رومارك لي فيبر دو ريتيكولين ne se ramifient jamais، يعني فيبر دو ريتيكولين ما يتراميفيوش، ما يتشعبوش إطلاقا. هذه حكينا عليها في الديبي. لي فيبر إلاستيك لونغ طويلة، منس رقيقة، راميفيي متشعبة، أنستوموزي متلاحمة، اكستونسيبل متمددة، با دو سترياسيون ترانسفيرسال، يعني ما فيش لي ستريي، ما فيش خطوط ترانسفيرسال. ترانسفيرسال جاية من ترانسفيرس اللي هي عرضية. كاين لونجيتودينال وكاين ترانسفيرسال. لونجيتودينال اللي هي الطولية وترانسفيرسال اللي هي العرضية، صح. فهذا هو لي فيبر إلاستيك راميفي اللي كنا نحكيو عليهم. لي فيبر إلاستيك سي ان كومبوزون ميكروفيبريل غليكوبروتيين، يعني مما يتكون الفيبر إلاستيك. فكومبوزون واحدة ميكروفيبريل، لي فيبريل صغار، غليكوبروتيين، غليكو جاية من غلوكوز، بروتين يعني متكون من الجلوكوز ولا من البروتين. زائد بروتين فيبروز
بروتين فيبروز يعني متكون غير من لي بروتيين، سي تروبوليستين كي ديريفي دو لا برويلاستين. لا توبوغرافي سي لا تيسيو كونجوكتيف بولمونير نلقاوه في تاع البومون، اورتيك تاع الابهر تاع الارتير تاع الوعي الكبير خلاص، اي لو ديرم اللي هو لا كوش انترن الطبقه الداخليه تاع الجلد. سيبستونس فوندامونتال اللي كنا عليه سي الي فيسكو اي ترانسلوسيد. فيسكو اللي هو لزج، اي ترانسلوسيد اللي هو شفاف، فلا كونسيستونس الفورما تاعها لزجه واللون تاعها شفافه. ريش اون اش 2 او اون هو من الماء، من البروتينات، من السيل مينيرو سيل اللي هما الاملاح المعدنيه، بروتيوغليكان اللي هو بالبروتين الجليكان، جلوكو امينو جليكان يعني تكون من الجلوكوز من السكر، امينو يعني من الامين، حمض الامين اللي هو الان اش 3 يعني بروتين، والجليكان صح هو الجلوكوز. L'acide ionique plus l'H2O est une barrière antimicrobienne. L'H2O intervient dans le transport de gaz et des éléments nutritifs et le sels minéraux et la direction des cellules. Donc الماء هو le moyen de transport، هو اللي ينقل لنا الغازات، الغاز، les éléments nutritifs اللي هما المواد الغذائية، et les sels minéraux اللي هما الأملاح المعدنية، و ديريكسيون يعني متوجهة نحو les cellules cibles اللي هما الخلايا المستهدفة. ليزيولوجي دو لا سبستانس فوندامونتال لي فيبروبلاست مع الدم، يعني الخلية الأصلية تاع الفيبر مع تاع الألياف مع الدم. هذا هو التيسيو ميكو، والسلام عليكم. ان شاء الله عجبكم الفيديو، حاولت ما يكونش طويل بزاف، ما تنساوش تبارطاجيوه مع خاوتكم، والسلام عليكم.